خبر جديد على الفيزا شنغن اللي غادي تفرح كاع الناس. على قبل ما نشارك معكم هاد المعلومة هذه، تابوناو في le compte مدام كونسي، ديروا like، تشجعوا la vidéo و partagez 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 au maximum تكون تفرحوا كاع الناس كما انا فرحت. نهار 21 اكتوبر 2025، الاتحاد الاوروبي وخصوصا الوزراء الخارجية ديال الاتحاد الاوروبي صادقوا على الفيزا تولي فيزا الكترونيه، يعني فيزا électronique، يعني هذيك الفيزا اللي كانت تخرج لكم من القنصليه وتلصقها لك في ال passeport ما بقاتش. نزيدكم حاجة اخرى، ما بقاش rendez-vous في القنصليه، ما بقاش rendez-vous في هذوك les bureaux بحال تيليس مثلا اللي كاينين في كازا او les autres bureaux. و surtout الحاجة اللي مهمه، ما غاديش يبقى المشكل ديال les rendez-vous مع السماسريه. يعني بالعربية تاعرابيت، باش تاخذ الفيزا ديالك شنغن ما بقى لا rendez-vous لا صداع لا حتى شي حاجه، كلشي غادي يدوز en ligne. يعني la demande ديالك غادي دوز en ligne والقنصليه غادي تجاوبك en ligne وما غادي يبقى حتى شي وسيط او شي intermédiaire اللي غادي يبرزط. دابا تهنينا من السماسري، ما يبقاو لا سماسريه لا chantage، لا ب1000 درهم لا 100 اورو لا 1000 اورو. ما هادشي كله حيدوا لينا الاتحاد الاوروبي. علاش؟ parce que بزاف الناس شكاو على هاد المشكل هذا اللي تنعانيو منه حنا كنا بزاف. الله تهنينا، ما بقى لا rendez-vous، ما بقى لا طلع لا هبط لا حتى شي حاجه. الله على راحة في التليفون ولا من ال PC ولا تمشي للسيبر، دير la demande ديالك، تجي لك هذاك je pense QR code، تت imprimer الفيزا ديالك وسالينا، سدات مادام.